Hi, I'm Chef Dan Kudrow. I'm the executive chef for McDonald's. And we have mayonnaise, we have some sweet pickle relish, and then we have a classic yellow mustard. Here is just a little bit of a white wine vinegar. And then the aromatics here, I have garlic powder, onion powder, and then paprika and the pepper. معقولة هي دي وصفة البيج ماك صوص بس؟ من أم الدنيا مصر تحياتي، معاكم مروة من ميرو's Kitchen. This is Marwa from Egypt. Today's recipe is the Big Mac sauce. وأخيرا وبعد البحث الشديد لقيت رئيس طهاة ماكدونالدز دان كودرو شخصيا عامل فيديو بيعمل البيج ماك صوص بنفسه علشان أشوف بقى آخرة الهوس الشديد على ساندوتش البيج ماك. كلنا بنحبه من صغار لكبار وأولهم أنا، ولكن لما بدأ في الطعم بلاقيه مجرد لحم دلع، خس، بصل، خيار مخلل، وشريحة من الجبن وشريحتين من الطماطم أو البندورة وصوص حرفيا. وبنيجي عند الصوص بقى وبنقف، لا يختلف على الاتنين. فعلا طعمه خيال، تحفة، روعة، كل الكلمات الحلوة عليه. بس أنا دايما مش عارفة أوصفها ازاي، بس دايما أحس إن في طعم شوي في الصوص. ومعنى بقى إن يوجد صوص يرفع ساندويتش عادي جدا الرفعة دي، يبقى ده معناه إن الصوص ده يستاهل إني أحاول مرة واثنين وثلاثة، وده اللي فعلا عملته وحصل قبل كده لحد ما اوصل لسر وصفة البيج ماك صوص. ويلا بينا نعمل وصفة دان كودرو رئيس طهاة ماكدونالدز. تعمدت اني مكتبش المقادير في بداية الفيديو كالعادة، لان دي اول مرة اعمل وصفة دان في حياتي وقدامكم. المقادير: 6 معالق كبيرة مايونيز، 1 معلقة كبيرة ماسترد او خردل، 1 معلقة صغيرة خل ابيض، حفنة من السويت بيكلد ريليش، وهو عبارة عن مخلل بيتباع في برطمانات في السوبر ماركت، عبارة عن خيار، سكر، بصل، ملح، ماسترد، خل، والخيار بيكون مجروش. أما التوابل فمبدئيا، وهقول لكم ليه أنا قلت مبدئيا، نص معلقة صغيرة ممسوحة من البابريكا، ونص معلقة صغيرة ممسوحة من البصل باودر، وشرحه للثوم باودر. وزي ما انتوا شفتوا بالظبط كان حاطط يعني كميات لا تذكر. وبدأت أحط المايونيز والمستردة. أما الخيار فأنا خللته مخصوص عشان الوصفة دي، خدت خياراية واحدة بس يا دوبك على قد الكمية اللي أنا شفتها في وصفة دان، وجرشتها على بورد بالسكينة، نزلت قطعتها حتت خالص مفرومة زي ما انتوا شايفين كده، وضفت عليه معلقة سكر، وده يعتبر بديل للسويت ريليش او السويت بيكلد ريليش من الاخر. وكده كده بقيت مكونات البيكلد ريليش موجودة اصلا في الوصفة. يعني احنا عملنا الخيار المجروش وعليه السكر، والبصل حطينا بدله البصل باودر، ماسترد الضاف، الخل الضاف. فاحنا كده مغطيين مكونات الريليش او البيكلد ريليش. اللون فاتح جدا، نزلت الكاميرا من على الرينج لايت علشان تشوفوا قد ايه هو فاتح. ندوق الاول ونحكم. لا طبعا مش هو، حتى المايونيز زفارة البيض اللي فيه باينه جدا، لان هو ما ضافش ولا ملح ولا فلفل اسود. طفيت الرينج لايت علشان اشوف اللون على طبيعته في الاضاءة بتاعت المطبخ الطبيعية. كان اللون مردي شوية بس برضو مش هو. بدأت اضيف نص معلقة صغيرة من الثوم باودر وشرحه للبصل باودر. احبطت جدا، مكنتش اتخيل ان رئيس طهاة ماكدونالدز يدي وصفة مضللة كده. وبحرص شديد جدا كنت بحط المقادير بتاعتي التوابل الإضافية، يعني بنصاص معلقة صغيرة. أضفت كمان نص معلقة صغيرة من البابريكا ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. كان ضروري إضافة الفلفل الأسود عشان أكسر الزفارة الموجودة في المايونيز. الحمد لله، أول خطوة إيجابية، وصلنا للون بالظبط لون البيج ماك صوص.
فاضل الطعم بقى. لا برضو صوص عادي جدا ومش هو بيج ماك صوص. ورجعت الكاميرا تاني للرينج لايت علشان محتاجة اشتغل بايدي الاتنين. اخر امل ليا ان انا احط طعم الشواء اللي انا دايما كنت بتسوقه وانا باكل ساندوتش، يكون من خلال ان انا احط فحم وانزل بزيت سخن نقطتين زي ما عملت في وصفة الجلاش. ودي كانت المحاولة التانية ليا لإنعاش البيج ماك صوص. وأقولك على المفاجأة، الفحم ادى الطعم بالظبط، بس كان ناقص انه يبقى كريمي شوية. قعدت افكر اضيف ايه علشان اخليه كريمي. قلت احط كريمة لباني يعني. قررت احط 2 كيري واتوكل على الله، وسيحتهم في الميكروويف. وبالهاند بلندر نعمت الصوص شوية بس مش بنسبة 100%. لفيت على أفراد أسرتي واحد علشان أعرف رأيهم إيه، وكانت الإجابة مدهشة، هو فعلا. ودي كانت حكايتي مع البيج ماك صوص بعد مشاهدتي الفيديو الشيف دان. الفيديو اللي جاي إن شاء الله هعمل البيج ماك ساندويتش، ترقبوا. أترككم في رعاية الله وإلى اللقاء.